أحلى ماما وسميتي جداتك يا منتي والله لا قييتي وقليتي يا فاطمة يا منتي أحلى ماما وسميتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي شحالكم؟ ياك لاباس عليكم؟ نتمنى تعودوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا معايا هذا الفيديو في صحة جيدة وعلى ما يرام. إلا كنتي أول مرة تشاهدي قناتي ولا الصاد فيها، نتمنى أنك تشتركي فيها بالضغط على زر الاشتراك أبوني، الزر الأحمر أسفل الفيديو، وتفعيل خاصية الجرس باش يلحقك كل جديد. يا مرحبا ويا سهلا وهلا. اليوم ان شاء الله بغيت نقدم لكم واحد البيتزا بصلصه بيضاء كتجي اكثر من رائعه. نتمنى عنكم تجربوها بمكونات بسيطه جدا وتحضريها في دقائق معدوده، يعني ما فيها تكلفه. اذا هون ان شاء الله لهن نبدا نقول لكم المقادير وطريقه التحضير. يا مرحبا ويا سهلا وهلا. اذا هون هذه البيتزا اللي نحتاج لها واحد المعلقه كبيره من الخميره الفوريه، وواحد الكاس ديال الحليب يعود دافي. نطربوا هذيك الخميره مع الحليب، ونضيفوا جهد معلقه صغيره من الزعتر او ازوكني. نضيفوا كذلك نصف كاس من زيت العود او زيت الزيتون، وبطبيعه الحال رشه ملح. ضفت هون كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو ضفت 2 كيسان ديال الدقيق، والكاس الثالث راني كنزيدو منين هون استعملت اليد ديالي. نضيفوا الدقيق شيئا فشيئا لين نعودوا نحصلوا على عجينه متماسكه. هون قبضت تقريبا قدر 50 غرام ديال الزبده اللينه بحراره المطبخ. حاولت انني ندخل هذيك الزبده في العجينه ديالي. اذا هون من بعد ما دلكتها وكل شيء درتها في طبسيل وليه نغطيها بالسلوفان او بلاستيك غذائي، نغطيها ولا ندخلها للثلاجه. بحكم هذيك الزبده بغيتها تجمد لي شوي في العجينه. هون لهي نبدا نوجد الصلصه البيضاء. صلصه البشاميل نحتاج لها 2 معالق كبار ديال الزبده اللينه بحراره المطبخ، و2 معالق كبار ديال الدقيق، دقيق الفورص. هون كيف ما كتلاحظوا معايا راني درتها في كاسرونه، درتها فوق النار وخلطت الكل لين تجانس هذاك الدقيق مع الزبده. هون اللي نضيف لها الحليب. هون استعملت 2 كيسان ديال الحليب البارد بطبيعه الحال. واحد الملاحظه ضروري خاصكم تسموا يعني تحركوا، يعني مع التحريك، يعني ما توقفوا التحريك بالفوي على حسب. يعني هون راني جهدت شوي النار، بغيت يعني بعجاله باغي نوجد هاد البيتزا للعشاء. هون ضفت الملح. هذه الصلصه كتبغي شويه الملح، يعني تبغي الصلصه تعود مالحه شوي، وبطبيعه الحال دائما الملح حسب الذوق. هون كيف ما كتشوفوا معايا راني ضفت 2 فرماجات، الفرماج المثلث. قبضت واحد الكوزه، حكيت عليها شوي من الكوزه، رشه ديال الكوزه. وليه نضيف هون الابزار، ملي كذلك الابزار حسب الذوق. كيف ما كتلاحظوا معايا مع جبت هذاك الحليب يعني جاب الغليه غلاء، حصلنا على كريمه خاثره عاقده. اذا هون هالبيتزا اللي نديرها بالكالامار.
كيف ما كتلاحظوا معايا راني الكمار قطعته الى دوائر. قبضت هون الكلامار، صبيت عليه شويه ديال الحليب، رقدته فيه باش يجيني هذاك الكلامار يعني يجيني فتي، ما يجيني قاسي شوي. قبضت هون رشه ملح ورشه ابزار، درتهم على هذاك الكلامار. هون قبضت مقله درت فيها شويه ديال الزبده، خليتها لين ذابت شوي، من بعد ضفت عليها الكالامار. هون بالنسبه للكالامار اللي نطيبه لا نصف طيبه، يعني لا شوي على حسب مازال ملي اللي يقبض الطياب في البيتزا في الفرن. بالنسبه كذلك للكالامار يعني راه ما كيبغي يقبض الوقت قباله، يلاه 10 دقائق فقط لا غير، وحيدوه من فوق النار، لان الكالامار قد ما طيبته قد ما يقصح. اذا هون كيف ما تشوفوا معايا راني صوتيته شوي نصف طيبه كيف ما قلت لكم، طفيت عنه النار. هون قبضت سطح العمل، رشيت عليه الدقيق، راه كيف ما كتشوفوا معايا راه العجينه خمرت. بالنسبه هون العجينه اللي نقبض اللي ندلكها بالمدلك لين تعود عندنا يعني تعود عجينه رقيقه شوي. وطبيعة الحال ضروري نرشوها بالدقيق باش نشكلوها كيف ما بغينا. نتمنى انكم تجربوها، صدقوني يعني سهله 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 في التحضير، ما قبضت مني كاع نصف ساعه بالكثير، يعني ما قبضت مني الوقت قباله في تحضيرها، سهله وبسيطه. قبضت هون الطاوه دهنتها بشوي ديال الزيت، اذا هون لهي نقبض موس. نقبض كيف تاك موس، نتم نقطع الجوانب على شكل شرائط. بالنسبه لتشكيلها كنقبض هون 3 شرائط، الشريط الوسطاني كنلفو، والشريطين الاثنين نضغط عليهم بالجوانب كيف ما كتلاحظوا معايا في الفيديو. نتمنى انها الطريقه تعود واضحه لكم. هذه البيتزا كتجي اولا هشيشه ومذاقها كذلك زين وبسيطه في تعدالها، ثانيا شكلها كيجي اكثر من رائع. نتمنى انها تنال اعجابكم، نتمنى انكم تجربوها كذلك. قبضت هون الفرشيط، ثقبت البيتزا اللي عندي كامله. من بعد قبضت هذيك الصلصه البيضاء صبيتها على البيتزا. بالنسبه لي انا هون البيتزا دائما نهائيا ما كنطيبها نصف طيبه، يعني كنديرها نيشان، ندير عليها الصلصه ديالها وندخلها الفرن نيشان بدون داك الطياب ديال نصف طيبه. انا هون قبضت الجبن ديال الموتزاريلا، انتم ممكن تستعملوا اي جبن عندكم. اذا هون قبضت الفرماج او الجبن ديال الموتزاريلا، رشيت درت منه رشه فوق الصلصه البيضاء. من بعد قبضت الكالامار، درته بهذيك الطريقه، ستفته فوق البيتزا، درت وحده وسط وحده. وبطبيعة الحال الحشوة اختياري والتزيين كذلك اختياري. ممكن هذه البيتزا ممكن ديروا بها اي حشوة، ممكن ديروا الكفتة ديال الدجاج او الطون او اي شيء نتوما حبيتوه اللي متوفر عندكم في البيت. قبضت هون مطيشة سوغيز درتها. قبضت كذلك اصفر ديال البيض، الاصفر فقط ما هو الابيض. قبضته، دهنت الجوانب كيف ما كتشوفوا في الفيديو.
باش يجينا ذاك اللون الاصفراري منين طيب في الفرن. اذا هذه هي البيتزا، يا مرحبا ويا سهله ووهلا. نتمنى انني نعود خفيفه على قلوبكم، نتمنى انها تنال اعجابكم. يا مرحبتي بكم وسهلا. اذا هون فين مرقت البيتزا رشيتها بالفرماج ودخلت شوي الفرن لين سخن هذاك الفرماج ومرقتها. وبالصحة والعافية. يا مرحبا، إلى اللقاء، مع السلامة.